هذا مجنون فريجنا، يعني من جيراننا. جيت اضحك معاه، قلت عبد الله، اسمع عبد الله. قال ايش تبي؟ قلت له يا معود انت تحضرون، هو اللي يننا شنو، يا تعرف على واحد يمني وقاموا بالليل يصكون على روحهم بالدار وبخور وياوي ما ادري شنو، ويقرون من هالكتب مالت طشقان باشان جان شان هذول الاسامي الجن، ها، وبيحضرون الجن وجنوهم. وهذا عبد الله خبل الجن من التحضير وبخور ودخان وبالليل خف عقله. فقلت له عبد الله اضحك معاه، انا بس عبد الله انا احب لي وحده وهي تحبني، لكن اهلها مو راضين يزوجونها لي، واهلي مو راضين انا اخذها. ويا معود كان من هاللي تقعدون لهم بالليل، تقعدون معاهم يسوون لنا شقله. قال لا حاضر ممنون حاضرين. وراح ثاني يوم لقيته، قلت له عبد الله ايش سويت يا معود؟ قال اسكت، حضرت لك خرخوش بن مرحوش بن مرطوش، اسم هالطوله طلع علي. هذا كبير الجان وياي من سبع في ما ادري وين من اليمن. وقلت له قصتك. قلت ايش قال لك؟ قال تحضر شعره من كس امك وشعره من كس امها. وبعقدهم، واذا بطلتهم اتزوجهم. قلت والله يبا انا المجنون مو انا المجنون مو لا يبي شعره من كس امها وشعره من كس. اي والله ايه بالصدق بعد قبل بعد شنو؟ ولا انتم عقدتم شيء؟ لا بطل، لا عقدت شعره شي بطل. يا رب افتشك. قلت لا بالله رضا واهلها، روح لا ابوك لا ابو جنك لا ابو سبع اللي.